عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اليوم بغيت نشارك معكم واحد الطاجين باللحم ديال العنكره بالشفرجل. سمحوا لي شحال غبرت عليكم، كنت مسافرة، الله جيت مع الصيف هذا الانسان تيبغي يخرج شويه. كما كتشوفوا عندي اللحم ديال العنكره، عندي ثلاثة الحبات ديال البصله مقطعين رقاق، عندي التوابل، الملحة، سكنجبير، شوية القرفه، شوية الابزار، المروزيه ديال اللحم، شوية الكركم، شوية السمن، وعندي واحد الضامه ديال الزعفران. ممكن الا عندكم زعفران شعره، ممكن الا ما عندكمش تكافوا غير بالضامه. وعندي كاس ديال زيت العود ما عامرش، وعندي جوج حبات ديال الثومه. كما كتشوفوا غنشعلوا النار. غنضيفوا البصله اول حاجة، نضيفوا الزيت، نضيفوا البصله، نخليوها تشحر لينا، ونرجعوا نديروا اللحيمه ديالنا. نشدو هاد التوابل هادو، نخليوها تشحر لينا البصله، ونضيفو التوابل ونضيفو اللحم ديالنا ونرجعو. نضيفو الثومه، جوج ريوس ديال الثومه اللي ضفنا. غنضيفو اللحم ديالنا، نخليوه يتشحر لينا مزيان صافي. وغنضيفو شوية الروا ونخليوه يطيب على خاطرو، وغنمشيو للشفرجل ديالنا. كما كتشوفوا هاد الطاجين ديالنا كيتقلى لينا الحيمه. ها الشفرجل ديالنا كتقطعوه على هذا الشكل هذا، الا كان صغير كتقطعوه غير على جوج، الا كان كبير كتقطعوه على 4. وهاد الطريقة هذه ممكن كتسلقوه. دابا غنضيفو في الطنجره ديالنا يتسلق، ممكن تسلقوه. ملي كتسلقوه كديروه حتى كيتصفى وكينشف، كديروه في ال congelé، المهم كيبقى نهار محتفظة عليه. ملي كتبغيه كتجبديه حتى كيطلق وكتعسليه وكديريه في الطبق اللي بغيتي نتي كتقدمي، كيجي رائع وزوين. ممكن يبقى لكم حتى عام، كيبقى مزيان. من بعد ما درناه في الطنجره كنضيفو جوج معالق ديال السكر، كنضيفو شوية الملحة باش كيجينا بنين، كنضيفو عود القرفه. ما عندكمش القرفه كتضيفو راس المعلقة ديال القرفه باش ما كيبقى لينا محتفظ على داك اللون ديالو. دابا غنشعلو عليه النار، نغطيو الشفرجل ديالنا ونديرو على النار ونرجعو. الطاجين ديالنا كيتقلى، ها هو كيطيب لينا. مرة كنقلبوا اللحيمه ديالنا وناقصين العافية مهيله. الطاجين ديالنا طاب لينا. دابا غنصفيوه من هذا الماء هذا، وغنضيفوا ليه واحد المغرفه ديال المرق ديالنا، ونضيفوا شوية السكر ونخليوه يتعسل ونرجع. كما كتشوفوا غنضيفوا عليه واحد شوية المرق ديال المرق ديالنا. حاولوا ناخذوا غير صافي، وغنزيدو معلقه ديال السكر. بغيتو تضيفوا الزبيب حتى هو. نضيفو صافي، نغطيو الطنجره ديالنا تيسعسل لينا الشفرجل وغنديروه في الطاجين ديالنا ونقدموه. الشفرجل ديالنا كيتعسل كما كتشوفوا الطاجين ديالنا ها هو وجد. دابا غنديرو الشفرجل ديالنا. مازال سخون، غنحطو الشفرجل ديالنا نزوقو به الطاجين. والطاجين كيجي رائع، كيطيب على المهل. نمشيو معاه كامل ونرجعو الطاجين ديالنا. استفنا الشفرجل ديالنا. دابا غنضيف واحد شوية الزبيب عسلتو، هذاك الماء ديال الشفرجل هو اللي طيبت فيه الزبيب، حتى هو كيجي واحد البنه رائعة. هانتوما جي على هذا الشكل هذا. نقولش لكم البنات والله ما كرهتكم تذوقوا معايا هذا الطاجين هذا، كيجي رائع وكيطيب على خاطر. دابا من بعد ما دابا غنديرو حمرنا واحد شوية اللوز effilé، معكم ان شاء الله البعويد مع السل حتى هو كيجي رائع مع اللحم. هانتوما البنات شوفوا كيفاش كيجي رائع، طبق رائع وبنين. الا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لايك مع الاصدقاء والاحباب باش يوصلكم ديما الجديد. كما كتشوفوا هذه هي الغدا ديالنا اللي وجدنا، شاركت معكم. كيجي الطاجين رائع، هانتوما كيجي زوين. ما تنساوناش باللايكات ديالكم باش يوصلكم ديما الجديد. درنا شوية سلطة بالفلفله ومطيشه عادية، وجدنا الخبز ديالنا كما كتشوفوا. هو بسلامه، فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا.